السلام عليكم كينغ فريزا، أتمنى أن تكونوا بخير. في هذا الفيديو سأروي لكم واحدة من قصص دراغون بول الحماسية. وقبل أن نبدأ كالعادة، إذا كانت هذه أول مرة تزور فيها القناة فلا تنسى الاشتراك الآن وفعل جرس التنبيهات لكي تتوصل أنت دوما بالجديد أول بأول. أهم شي لايك يا شباب، لا تنسوا اللايك، وأحضروا معكم وجبات خفيفة لأن القصة ستكون حماسية للغاية. جوكو يتدرب مع ويس وأيضا يحصل على تحول جديد، ثم يطلب من ويس طلب رهيب للغاية. فهل سيوافق ويس على هذا الطلب، وما هو شرطه للموافقة؟ فوق هذا ينتظرنا عدو رهيب هذه المرة، وعدو من العيار الثقيل سيجعل سون جوكو يعاني وعلى حافة الموت هذه المرة. تبدأ معنا قصتنا بعد انتهاء أرك غرانولا وبعد انتهاء القتال الذي دام لمدة طويلة بين عدوهم الكبير غاس. هنا جوكو يطلب من ويس أن يدرب هؤلاء الحكام الخالصة ليكتسب ويصل إلى مرحلة جديدة من القوة، بينما فيجيتا يتدرب مع بيروس لاستيعاب تقنية الأنا وتطويرها أكثر فأكثر ولاستيعاب تقنية الحكام. هنا جوكو يطلب من ويس أن يسرع بتدريبه وترقينه ما أمكن كي يتخطى فيجيتا ولا يترك له أي مجال. فيقول له ويس: جوكو، أنت شخص مذهل حقا، كل مرة تطور نفسك، فلأي مدى تنوي الوصول؟ يرد عليه جوكو وهو يبتسم: أنا لا أنوي التوقف حقا، أريد تطوير نفسي ما أمكن إلى آخر يوم في حياتي، أريد تخطيكم جميعا حتى أنت يا ويس. يضحك ويس ويخبر جوكو أن هذا الطريق شاق للغاية ومليء بالمصاعب، ولكي يصل إلى هذه المرحلة من القوة عليه تقديم تضحيات كبيرة. يشتعل ويس حماسة ويقول لجوكو: من الآن فصاعدا سيزداد التدريب صعوبة، عليك أن تستعد لهذا، فأنا سوف أجعلك أقوى بالتأكيد. يبتسم جوكو أيضا ويقول: سأجعلك يا ويس فخورا بي حقا، سأتخطى الجميع وسأصبح يوما ما أقوى من جميع الحكام. ثم ينقر ويس 3 نقرات على الأرض بصولجان ويتغير الفضاء حولهما ويصبحان في غرفة الروح والزمن. وهنا يقول له ويس: عليك القتال بكامل قوتك لأني لن أتهاون معك. يشحن جوكو الكي بطريقة مكثفة ثم يتحول إلى الغريزة، العلامة الكاملة التي استخدمها ضد غاز في معركته الأخيرة. يبدو أن جوكو سريع جدا هذه المرة، لكن ويس أسرع، فكلما حاول جوكو اللحاق به يجد أن ويس خلفه مباشرة. يخبر ويس جوكو أن هذا التدريب سيكون شاقا لأنه ما لن يحصل على الطعام إلا بعد انتهاء التدريب. ويقول له جوكو أنه لا يمانع إذا كان سيزداد قوة فلا يهتم للطعام هذه المرة. ثم يبتسم ويس ويقول أنه بصفته كيانا علويا فهو لا يحتاج للأكل، فلن يموت إن لم يأكل حتى لو بقي جائعا لسنوات كثيرة. لكن هذه المرة استطاع جوكو تحريك صولجان ويس من الأرض قبل أن يصل إليه ويس. ثم لاحظ ويس أنه بدأ يزداد سرعة وبدأ يضبط الغريزة أكثر فأكثر وينسقها مع حالته العادية. هنا يبتسم ويس ويتحول ويزيد من قوته أيضا، ثم يخاف جوكو قليلا ويتراجع خطوتين للوراء. لكن ويس يخبره أنه لا يستطيع إدارة قوته الكاملة، لكن عليه المقاتلة بهذا الجزء الضئيل من قوته. ثم يضحك جوكو ويقول: أي ويس، أنت حقا تخفي الكثير من قوتك، ومع هذا لا أستطيع رؤية الفرق الشاسع بيني وبينك. ثم تنتقل الأحداث مباشرة إلى الكون 11 بكوكب فامبا بالضبط، حيث يتواجد جيرين في أحد الغابات المنعزلة التي لا تحيط بها إلا الصحراء القحيلة. ويبدو أن جيرين يتدرب في هذا المكان لوحده، لكن هذه المرة هناك شخص ما، إنها مارغريتا مساعدة بلمود سما. هذه المرة تحاول تدريب جيرين ليصل إلى مستوى قوة يتخطى جميع الحكام بدون استثناء. يدور حوار بسيط بين جيرين ومارغريتا، مفاده أن جيرين عليه الانتقام لمدربه هذه المرة، وعليه زيادة قوته أكثر لأنه في مستوى الحالي لن يستطيع هزيمة ذلك الشخص. فمن هو ذلك الشخص الذي يتكلمان عنه يا ترى؟ ربما قد يكون قاتل عائلة جيرين، من يعلم؟ سنكتشف في نهاية القصة. ثم تعود الأحداث مجددا إلى كوكب بيروس، حيث نرى أن طاقة الدمار تتناثر في المكان. هذه المرة إنه بيروس الذي يدرب فيجيتا على إتقان الأنا أكثر. ها أيها الغبي فيجيتا، أنت تضيع وقتي الثمين معك. كم مرة علي أن أخبرك أنه عليك تخطي جميع المشاعر ولا تفكر في أي شيء على الدمار لكي تتقن الأنا؟ فعليك أن تجعل عقلك يفكر في الدمار فقط. تدمير الأشياء هو الشيء الوحيد الذي يزيدك قوة. وبعد مرور أسبوع من تدريب فيجيتا مع بيروس، طلب منه هذا الأخير الانتقال إلى مكان تدريب جديد مثل ويس وجوكو، حيث قال أنهما يتدربان في بعد آخر، فعلينا الانتقال أيضا إلى مكان آخر لكي تزداد قوة أنت الثاني. يرفع بيروس قوته قليلا ويدفع بيده طاقة كي هائلة ويفتح بوابة نحو بعد آخر،
حيث أن هذا البعد يقود نحو كهف ماجور، وهذا الكهف قام ويس ببنائه شخصيا، حيث أنه يحتوي على جبال كبيرة لا حصر لها، وكلما قام بيروس بتدميرها تعود من تلقاء أنفسها. يستغرب فيجيتا من وجود هذا المكان الهائل والمذهل، ويخبر بيروس كيف من المعقول أن تعود الجبال من تلقاء أنفسها. يتساءل بيروس ويقول عليك سؤال ويس، فهو الذي صنع هذا المكان، لكن أنا أستغله كتدريب، وهو الذي جعلني أتقن طاقة الدمار في المرحلة الأولى. ينصدم فيجيتا ويسأل بيروس إذن هل هناك مراحل أخرى؟ ثم يرد عليه بيروس أنت تتكلم كثيرا يا فيجيتا، هيا لننتقل إلى التدريب فورا. وبعد مضي شهر من تدريبهما في ذلك المكان يخرج فيجيتا منهكا جدا، وفي نفس الوقت خرج جوكو من غرفة التدريب مع ويس، ويبدو أنه في حالة الحاكم الأحمر. يبدو أنه لا يعاني من أي مشاكل بحفاظه على التحول كحالته العادية. ما الذي حصل مع جوكو أثناء التدريب يا ترى حتى يبقى محافظا على هذا التحول بتوازن تام من غير أي استهلاك للطاقة؟ يبدو أن جوكو يخفي شيئا ما، فالأمر شبيه بخروجه من غرفة الروح في أركيس. نلاحظ أن ملابس الاثنين متمسقة ورثة للغاية، بحيث أنه ما لم يحصل على الطعام طوال هذه المدة. هنا نلاحظ أن بيروس منصدم وفيجيتا أيضا، بحيث أن جوكو تنبعث منه هالة هائلة جدا تجعل كل ما يحيط به يتلاشى. هنا يقول بيروس لويس أوي ويس، إذا لقد أتقنها أخيرا. فيرد عليه ويس بلى، لقد فعل هذه المرة. يغضب فيجيتا ويحكم قبضة يده ويقوم بتدمير أحد كواكب السنة. هنا ينصدم جوكو ويقول إذا لقد تطورت أيضا يا فيجيتا. فيرد عليه هذا الأخير نعم، فلن أدعك تتجاوزني، وهذه المرة سأثبت أني أقوى منك. فيبتسم جوكو ويبقى ساكتا فقط. هنا يصلح ويس ملابسهما ويعطيهما بعض الطعام، ويقول أن هذه أول مرة قدم لهما الطعام بنفسه. يأكلون جميعا ويأكل معهم بيروس، وأيضا الأوراكل تنضم لهذه المأدبة الجميلة. وبعد انتهاء من أكل الطعام يطلب فيجيتا من ويس أخذه لكوكب الأرض للإطمئنان على بولما وعلى أبنائه أيضا. في نفس الوقت يطلب جوكو من ويس أخذه معه، ولكن جوكو كان يدور في رأسه شيء آخر، فقد خطرت على باله فكرة بينما يأكلون الطعام. فما الذي خطر على بال سون جوكو هذه المرة يا ترى؟ هل هو شيء جيد أو سيء؟ هل سيقلب موازين الأكوان أو سوف يجلب المشاكل فقط كالعادة؟ قدوم ويس إلى كوكب الأرض بأقصى سرعة، بينما فيجيتا ينتقل إلى منزله كابسول للاطلاع على بولما وعلى أبنائه، بينما جوكو يطلب من ويس ألا يعيده إلى البيت. يتساءل ويس عما يدور في دين جوكو فيخبره أريد الذهاب إلى أحد الأكوان. فينصدم ويس ويقول هذا غير مسموح لي يا جوكو، اعذرني إذا كنت حاكم دمار فقط بإمكاني أخذك، لكن من غير هذا لا يمكنني أخذ فاني إلى كون آخر. فمن الممكن أن تحدث مشكلة هناك، وبالطبع سأكون أنا وبيروس الذين يتلقيان العقاب، أما أنت فلن تفعل أي شيء في هذه الحالة. ويس لا تكن هكذا، أنا سأعطيك هدية في المقابل، سأعطيك وجبة طعام لم تتذوقها من قبل، فقط اسمح لي بالذهاب إلى الكون ال11. أريد قتال جيري لمرة واحدة فقط، أرجوك يا ويس حقق لي هذه الأمنية. هل أنت حقا صادق يا جوكو؟ ما الذي ستكون هذه الوجبة؟ أنت حمستني حقا هذه المرة، إذا سوف أوافق في هذه الحالة، ولكن احرص على أن تعود قبل انتهاء هذا اليوم. يأخذ ويس جوكو إلى الكون ال11، وفي طريقهما يتكلمان، ويحذر ويس من إحداث المشاكل في ذلك الكون، ويقول له عليك ألا تتدخل في أي قتال مع عدد التاجرين، ولا تفعل أي شيء مخالف القوانين. هذه المرة يا جوكو فقط سأخذك إلى ذلك الكون، لكن إن سببت مشكلة كبيرة فأنا لن أخذك لأي كون مرة أخرى. وبعد مدة يصلان أخيرا إلى الكون ال11، بينما يقفان ويطلب منه جوكو أن يدله على مكان جيرين. هذه المرة ينقل ويس مباشرة إلى كوكب فامبا، ونلاحظ أن جيرين أيضا أنهى تدريبه مع مارغريتا ويعود معها، بينما يلتقيان مع ويس. تسأل مارغريتا ويس لماذا أحضر هذا الفاني إلى هذا الكون، ويخبرها أنه طلب منه معروفا فقط لمدة وجيزة. فتوافق مارغريتا وتقول لويس ترى ما هو المقابل الذي حصلت عليه؟ فعلى حد علمي أنت لا تقدم أي خدمات مجانية. يبتسم ويس لقد كشفتني يا مارغريتا، أنا لا أحصل على شيء بالمجان بالتأكيد، لكن هذا الفاني قدم لي هدية ثمينة وأنا وافقت على طلبه فورا، لكن احرص على الاهتمام به جيدا، فهو شخص ثمين في كوني. أخبره مارغريتا يطمئن فورا لأنها تدين له بمعروف في الماضي، وأنها ستتدخل شخصيا في حال حدوث كارثة. ثم يطلب جوكو من جيرين قتاله شخصيا، لكن يرفض هذا الأخير ويقول له أنه أنهى تدريبه للتو وما زال متعبا، عليه الحصول على بعض الراحة قبل أن ينطلق في مهمة في غاية الخطورة. سأل جوكو عن نوعية هذه المهمة،
بينما ويس يعود للكون السابع كي لا يتأخر عن بيروز. بينما مارغاريتا أيضا تعود إلى مكان بالمول. يبقى جوكو وجيرين فقط. يسأله جوكو مجددا: ألا تريد إخباري يا جيرين؟ لماذا رأسك قاسي؟ عليك أن تخبرني هذه المرة، سأقدم لك في المقابل حبة سينزو، لقد أحضرت معي حبتين. سون جوكو، أنت شخص مذل حقا. لقد تقاتلنا في الماضي وخسرت من قبلك، لكن هذه المرة لن أخسر. لقد تطورت كثيرا، ومهما تطورت فلن تصل إلى مستواي. أريد أن أطلب منك معروفا: لا تتدخل ولا تتبعني، لأني سأذهب إلى كوكب بعيد وسوف أتخلص من الشخص الذي جعلني أعاني طوال هذه السنوات. أوه جيرين، من هذا الشخص القوي؟ أنا حقا محظوظ بقدومي إلى هنا. يبدو أني سأخذ معارك كثيرة. يغضب جيرين ويطلب من جوكو عدم التدخل في هذا القتال، ويحكم قبضته ويقوم بخنق جوكو ويقول: لا تراجع، فأنا لن أقاتلك هذه المرة. لدي أمل مهم علي تصفيته. سأقاتل أحد أتباعي الذي قتل عائلتي وقتل مدربي. إنه شخص قوي رغم كونه تابع، فهو قوته أعلى من قوتي وقوتك مجتمعتين، ولن تفعل الكثير أنت في هذه الحالة. لهذا علي أن أطلب منك التراجع. أوي، أنا متحمس كثيرا هذه المرة يا جيرين. أريد أن أقاتل هذا الشخص القوي بعد أن أقاتلك أنت أيضا. أوي جوكو، ألم أقل لك لا تتدخل في هذا الأمر؟ هذا شيء لا يعنيك، إنه أمر يخصني أنا فقط. ينطلق جيرين محلقا إلى كوكب بعيد ويلحق به سون جوكو بالفعل. بينما يأكل في الطريق حبة السينزو التي قدمها جوكو، ويلاحظ أن قوته عادت بالكامل. يطير جيرين عبر الفضاء الواسع ويلحق به جوكو. يسأله جيرين: أنت حقا ازددت قوة، فكيف وصلت إلى هذه النقطة؟ باعتبار أنك قادر على التنفس في هذا الفضاء، فأنت حقا وصلت إلى مرحلة الكيانات الفوقية، أو أنك قريب من هذا المستوى. لكني بعيد جدا كل البعد عن قوتك. علي أن أخبرك أن قوتي أكثر من التي كنت تعرفها. بإمكاني طرح جميع المقاتلين الذين شاركوا في بطولة الأكوان الماضية بكل سهولة. يا جيرين، لا تستخف بي كثير. لحظة، ما هذه الطاقة الهائلة التي أستشعرها؟ إنها طاقة خبيثة حقا. أيعقل أنه نفس الشخص الذي قاتلته في الماضي؟ إنها نفس نوعية تلك المشؤومة. ها، إذا لقد لاحظت هذا أخيرا يا جوكو. إنه ليس بالشخص الذي يمكنك التعامل معه. وقم الأمر فقط، وقم بمشاهدة معركتنا، فقد يجعلك هذا تتراجع عن فكرة قتالي أنا أيضا. وأخيرا وصل جوكو وجيرين إلى هذا الكوكب. هنا يتساءل جوكو لماذا هذا الشخص يخفي قوته، فهو لم يعد يشعر بهذا المقدار الهائل من الكي الذي كان ينبعث من الكوكب قبل قليل. يخبره جيرين أن الشياطين يعتمدون على السحر بشكل أساسي، وأن هذا الشخص بإمكانه استيعاب الكي وإخفاؤه بشكل كامل، لهذا لم يستشعر الشعور بطاقته، لهذا هو يخفي وجوده تماما. يمشي جوكو وجيرين، وأخيرا يلاحظان أن هناك شخص واقفا أمامهما في وضعية التأمل ويغلق عينيه. يخبره جيرين أن يتراجع للوراء ويبدأ فورا بشحن الكي، وينتقل لمواجهة هذا الشخص الذي يتصدى لجيرين بيد واحدة فقط ويهتز الكوكب بالكامل. ومن قوة الصدمة يتراجع جوكو إلى الخلف بالكامل. يتراجع جيرين بعد الخطوات إلى الوراء ويخبر جوكو وهو يبتسم: إذا استطعت هزيمة هذا الشخص وأعطيتني حبة السينزو التي معك، فسوف أقاتلك بعدها وسأكون سعيدا بهذا الإنجاز. أوه جيرين، بعد الذي رأيته الآن أريد أن أطلب منك ألا تتهور، فهذا الشخص خطير للغاية. لا تنجرف كثيرا، فأنا أشعر بطاقة هائلة تنبعث مني. أنا الذي علي أن أخبرك يا جوكو أن تتراجع للوراء، فأنا حقا سأبدو جادا هذه المرة. يشحن جيرين الكي ويبدأ بمواجهة هذا الخصم بقوته الكاملة هذه المرة، ولكن هذا الخصم يصد جميع هجمات جيرين ولا تؤثر فيه إطلاقا. ثم يقوم برمي عباءته، ونرى أنه شكل شيطاني شبيه بمورو تماما. ولكن يخبر جيرين جوكو أن هذا أحد ملوك الشياطين، وأنه يوزع قوة حكام التمر، وأنه في نفس منصبهم في العالم السفلي، وأن لديهم شخصا قويا يدعى فيروس، وأنه الشخص الذي قام بقتل عائلة جيرين وقاتل مدربه، وأن هذا الشخص قوي للغاية، وحتى بقوته الحالية فجيرين وجوكو لن يستطيع هزيمته، وأنه يفوق هذا الشخص الواقف أمامهما قوة. ويتساءل جوكو عن مدى ضخامة هذا الجنس. ثم يغضب جوكو ويقول لجيرين: يمكنني مشاركة ضد هذه الأشرار الذين قتلوا عائلتك؟ فيرد عليه جيرين: أي جوكو، ألم أخبرك ألا تتدخل في هذه المعركة؟ هذا شيء يخصني، وإن تدخلت فسوف أخبر مارغريتا فورا، وسوف يتم إرجاعك إلى كوني. إلى متى تنويان الكلام أيها الحشرتان؟ سأقضي عليكم الآن،
فلا وقت لدي بتضييع مع شخصان ضعيفان مثلكما. وبينما يكلم جيرين غوكو تلقى ضربة هائلة في معدته جعلته يسقط على الأرض، لكنه قام بصعوبة وحاول ملاحقة هذا الشخص الذي وجده خلفه وسدد ضربة أخرى ناحية جيرين جعله هذا يستطيع الحركة. حاول غوكو التدخل وتحول إلى البلوم ودفع، لكن بطاقة هادية دفع هذا الشخص غوكو إلى مكان بعيد في كوكب. يا للهول، إن غوكو بعيد بآلاف الكيلومترات عن جيرين. كيف وصلت إلى هذا المكان؟ كيف يعقل أن هذا الشخص دفعني إلى هذا المكان البعيد؟ كيف يمكنني الوصول الآن؟ يستخدم غوكو الانتقال آني ويعود فورا إلى مكان جيرين ويتلقى ضربة أخرى تجعله يعود إلى نفس المكان. ينصدم غوكو مجددا من قوة هذا الشخص الهائلة ويقول: يبدو علي أن أكون جادا هذه المرة. يستخدم غوكو علامة الغريزة بشكل تحول بالشعر الفضي وينطلق ناحية هذا الشخص الذي يتفادى الغريزة بطريقة هائلة، ثم يوشي بضع ضربات في نقاط غوكو الحيوية يجعل هذا غوكو يفقد وعيه فورا. أبو جيرين ويشحن كامل قوته في قبضته اليمنى ويتساءل الخصم إن كان ينوي مواجهته بهذا الهجوم الضعيف الذي لن يؤثر عليه، ولكن يتفاجأ بأن جيرين يوجه هذه الضربة الهائلة ناحية غوكو. قد أصدر جيرين زلزالا هائلا جعل غوكو يدخل تحت الأرض مباشرة ولم يعد يظهر له أي أثر. والآن مزق جيرين رداء الفخر الخاص به وبدأ باستخدام أسلوب جديد. هنا يتفاجأ هذا العدو الغامض ويقول لجيرين: هل تنوي مهاجمتي بتقنية جديدة؟ هذا لن ينفع ما دمت أقوى منك، فمهما كانت القوة الجديدة التي تنوي استخدامها فلن يحدث هذا أي فارق بيننا. لا تكن متفاجئا هكذا، فحالما أستخدم هذه الورقة الرابحة لن يكون لك أدنى فرصة أمامي. يشحن جيرين الكي بطريقة غير طبيعية وتتضخم عضلاته. هل تنوي تضخيم عضلاتك فقط؟ هذا لن يكون نافعا أمامي، فكتلة العضلات تضعف من سرعتك وبهذا ستكون الغلبة من نصيبي. لا تكن واثقا هكذا، فأنا أنوي استخدام ورقتي الرابحة الآن. يتوقف جيرين فورا عن شحن الكي ويعود إلى حالته الطبيعية ويقوم بامتصاص جميع الكي التي قام بشحنها ليصبح هزيلا ونحيفا جدا. يتساءل هذا العدو عن ما هي هذه القدرة التي يستخدمها جيرين، وقبل أن يلاحظ أن جيرين أمامه يصبح خلفه حقا، ثم يقوم بتسديد ضربة عنيفة ناحيته ويتطاير هذا الشخص ليجد نفسه وسط الغابة ويتساءل عن سبب تواجده في هذا المكان. ليغضب ويحلق ناحية جيرين، ولكنه يتفاجأ بأن جيرين أصبح خلفه مجددا ويوشي سلسلة من الضربات ناحية وجهه. وهنا تبدأ جمجمة هذا العدو بالتكسر شيئا فشيئا. يخبره جيرين أنها ورقة الرابحة التي علمته له مارغاريتا، إنها تقنية تضاعف القوة 3 مرات من القوة الأصلية وبدون أي أضرار جانبية. لقد أصبحت قوة جيرين الآن مضاعفة 3 مرات من قوته المعروفة. بدأ جيرين بتسديد ضربات هائلة وعنيفة ناحية هذا الخصم الشيطاني ولا يستطيع الرد بأي شكل من الأشكال ولا حتى الصد. من الأساس جيرين لم يترك له أي فرصة للدفاع عن نفسه، وقبل أن يدرك الأمر يجد نفسه ساقطا على الأرض بينما يتلقى وابلا من القبضات القوية من جيرين. كلما سدد ضربة تضخم أكثر، وكلما سدد ضربة قوية تضخم حتى بدأ يعود إلى حالته العادية. يبدو لي أن ضرباتك بدأت تفقد حدتها وبدأت تعود إلى شكلك الطبيعي، فلم تعد نحيفا بعد الآن. لماذا يحصل هذا معي الآن؟ لقد قالت مارغريتا أن المونة الزمنية الخاصة بالتقنية هي دقيقة كاملة، لكن لم تمر 15 ثانية منذ تفعيلي للتقنية، فلماذا عدت إلى شكلي الطبيعي منذ الآن؟ يبدو أن تقنيتك تحتاج إلى مونة زمنية وفاصل بين تفعيلها وإعادة تفعيلها. هل تعتقد أني سأسمح لك بتفعيلها مجددا؟ يحاول جيرين تفعيل تقنيته بينما يتلقى هجمات عنيفة من هذا الخصم الشيطاني، ولكن جيرين يحاول الصد بينما يهدئ قلبه لتفعيل التقنية مجددا. لكن بدأ سونغوكو في هذا الوقت يسترجع وعيه شيئا فشيئا وبدأت الدماء تتطاير على وجهه. سأل غوكو لمن هذه الدماء التي تتطاير في أرجاء المكان، وعندما استيقظ غوكو وجد أن هذا العدو اخترق صدر جيرين بقبضته. يبدو أن جيرين على وشك الموت الآن، وغوكو غاضب جدا من الذي يراه أمامه. أيها الشياطين، أيها الأشرار، لقد قتلتم عائلة جيرين وقتلتم مدربه، ولم تكتفوا بهذا بل تريدون قتله هو أيضا. لن أسمح لكم بهذا، لا أريد مزيدا من الضحايا. يبدو أني سأستخدم ورقتي الرابحة أخيرا. لقد كنت أنوي إخفاء هذه الورقة لإظهارها أمام جيرين، لكنك لم تترك لي أي خيار. يبدأ غوكو بشحن الكي هذه المرة، ويا لها من كي كثيفة. لقد بدأ هذا الكوكب بالاهتزاز كليا، ولقد تدمر نصف الكوكب من شحن غوكو للكي. لقد قام غوكو بتفجير نصف الكوكب عن طريق غضبه فقط. هذا الخصم مذهول حقا من قوة هذا الشخص ويتساءل عن بني جنسه ويقول لغوكو: يبدو أني سأحظى ببعض المتعة. أيعقل أنك كنت تخفي قوتك
أنت حقا أقوى من هذا الشخص الواقف أمامي. إنه كان ضعيفا وبلا فائدة، لكن يبدو أن تطاير خلف جوكو ويحدث هذا أعاصير في الكوكب وغبار كثيف حول الصون جوكو، ولا نلاحظ وجهه. كلما نراه وظل خلف كومة غبار يخرج الصون جوكو من هذا الغبار خطوة خطوة، ومع كل خطوة يخطوها جوكو يهتز الكوكب بالكامل، مما يجعل هذا الخصم ينصدم من هول القوة التي يراها ويستشعرها أمامه. جوكو حاليا سيظهر لنا نتائج تدريبه مع ويس التي تصل إلى مستوى حكام التمر بقوتهم الكاملة. جوكو حاليا حصل على تحول يجعله أقوى فاني في جميع الأكوان، فيا ترى ما نوع هذا التحول الذي سوف يظهره لنا الصون جوكو، وما هي إمكانياته الكاملة، وهل من المعقول أن يتخطى حكام التمر بهذه القوة الجديدة، وهل سيتمكن من دمج هذا التحول مع الغريزة؟ سنتعرف على هذا في الحلقة الثانية من هذه القصة. يونا وصلنا إلى المقطع يا شباب، لا تنسوا الصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد صلى الله عليه وسلم. أراكم في الحلقة القادمة ودمتم في رعاية الله.